أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? चलिए आइए आज हम पारा नंबर 23 सूरत सफ़ात का रुकू नंबर 5 स्टार्ट करते हैं। इज़ अबक़ा इलल फुल्कि मशहून फसाहुम फ़काना मिनल मुदहज़ीन فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم عن ربك بنات ولا هم بنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتين إلا من هو سال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن صافون وإنا لنحن مسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عبادنا ذكرا من الأولين لكن عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلماتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصرون وإن الجندنا لهم غالبون فتولى عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا أنزل بساهاتهم فساء سباء المنذرين وتولى عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في إمان الله. Thanks for watching. Subscribe my channel.